عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير. donc اليوم رجعت لكم في فيديو جديد، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. اليوم باش نعمل لكم روز ازهر، يظهر لي اول مرة ن partager معكم في القناة نتاعنا. donc اول حاجة نبداو بها اللي هو الدجاج نتاعنا. عندي دجاج هوني مفوحته من البارح، donc اللي فيه حطيت فيه شوية كليل وشوية زعتر، ملح، فلفل اكحل، شوية ملح، فلفل اكحل، كركم، الفاح العادي نتاع الدجاج اللي نعملوه. donc هذا وحطيت معاه شوية زيت، donc نفوحته. هوني عندي في المقله شوية زيت، donc عندي شوية زيت في المقله. هوني عندي فلفل، عندي شوية كبار وعندي شوية بصل. donc باش نحطهم في الزيت يتخلاو. باش نحطو معاهم les cuisses هذوكا de poulet باش يسيبوا ال goût نتاعهم. voilà هوني انا حاطه الروز قاعد يطيب، هذوما باش نخليهم يتقلاو بالباهي مع بعضهم. donc نشوفو فين بعد ما تقلى بالباهي. هوني عندي جلبانه وسفناريا، donc باش نصبوهم معاهم. وعندي هوني كعبة طماطم مقصوصة. يلا باش نفوح توا باش نحطهم الكركم. شوية كالفاح الكبير وكالزعتر وكالفاحات نتاعنا. bon ملح مش باش نحط على خاطر نكبر ملح، والدجاج déjà فوحته، donc باش نحط هوني باش نحط فلفل اكحل. شوية ثوم، شوية فلفل كروية، ما ننساوش شوية خل نتاع ال citron باش ينحي لنا ريحه الدجاج. ابا ينحي ريحه الدجاج يبان. نخلطو الكل مع بعض. alors باش نزيدها كان كاس ماء هكا. نخليوها تاخذ غلوه ومن بعداش باش نحيو الدجاج نكملو نطيبوه في ال four، والمرقه نتاعنا تطيب على روحها. مننساوش الوريقه الرند. نخليوها تطيب، نرجع لكم. Alors توا باش نخرج بعد ما طابت المرقه، باش نخرج les cuisses de poulet نتاعنا وباش نحطهم في طبق ال four وباش نخليهم يكملوا الطياب نتاعهم في ال four ومنها يحمر، ما نزيدو حتى شيء اخر. نجم نحطو فوقه شوية اكل خضرة هذيك اللي يحب، واللي يحب يخليهم هكا. Voilà، نحطهم في ال four نخليهم يطيبوا ومن بعد نرجع لكم بعد ما يطيب الروز نتاعنا. Alors هوني كيما نشوفوا المرقه الصوص نتاعنا طابت، voilà عقدت. باش ناخذ الروز اللي طاب، نسقطروه بالباهي من الماء. نبدأ نفرغ في الباكو هكا الصوص. Voilà. Donc باش نخلطوه ونخليوه يشرب، ما تخافوش الروز هذا ما ينكسش. Donc باش نخلطو الكل. انا هوني توا ما حطيتش ملح جملة واحدة، من بعد نذوقو على الملح، كاين ناقص ملح نزيدوه. Donc باش نخلط الكل مع بعضه هكا باش نخليه يشرب في عقل. مازال يشرب اكثر من هكا. Voilà، entre-temps les cuisses يكون احضر، نرجع لكم. Alors كان هذا الفيديو نتاعنا وال plat نتاع اليوم. كيما تشوفوا هني الروز كل كعبه وحدها، وذقته جا بنين بنين بنين، ما نحكي لكمش على البنه. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette نتاع اليوم، وننصحكم تجربوها، حاجة vite fait وسريعة، surtout المراة تبدا تخدم. Voilà، هذا هو ال plat نتاع اليوم، يا رب يكون عجبكم. اللي عجبو ال plat يعمل j'aime و commentaire، واللي مش abonné في ال chaîne يابوني في ال chaîne فضلا وليس امرا. Bye bye، والى اللقاء في وصفات قادمة. Bye bye.